السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير وفي صحه جيده. مرحبا بكم من جديد في القناه، مرحبا والف مرحبا. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الاكله رائعه، واحد لي سيغار ليطاليانو غزال بزاف وزوين، كيجي بنين. نتمنى تجربوه وترجعوا لي الخبر. على بركه الله نبداو في المقادير. عندي هنا جوج باذنجانات مقطعين مربعات بقشره ديالهم، جوج كورجيت قرعه الخضراء مقطعه حتى هي، 5 ديال الفصوص ديال الثوم، جوج حبات ديال المطيشه بقشره ديالهم، جوج بصلات مشلضين، 500 غرام ديال اللحم المفروم كفته ديال البقري، اللي بغى يدير 300 غرام يديرها. عندي هنا جبن الريكوتا 250 غرام، موتزاريلا 125 غرام، فروماج حمر 125 غرام، جوج فلفلات خضرين اولا حمرين اللي متوفرين، من الافضل ديروا حمرين، الملح والابزار والقليل من الزيت، زيت المائده. غناخذ واحد الصح اللي كيدخل الفران، الطبسيل ديال الفران وهذا انا عندي. كندهن، نتمنى يكون باين، كندهن الفلفله بالزيت، القليل من الزيت ومطيشه والخضره هذه اللي عندي اللي قطعتها حتى هي كندهنها بالقليل من الزيت، نتوما كيف ما كتشوفوا قبالتكم. كندهنها، كنحاول نمرملها كامله بالزيت، وغادي نحطها في هذه الصينيه ديال الفرن. اللي الاخوات اللي في المغرب حداهم الفرن ديال التقليدي ديال الزنقه يصيفطوها للفران تشوى الخضره، كتجي فيها واحد البنه هائله. انا بالنسبه لي غادي نشويها غير في الفرن الكهربائي كيف ما كتشوفوا معايا. هاهي راني سخنته من قبل على 180 درجه، وغادي ندير الخضيره ديالي طيب. اللي انت الطبسيل الفران كيلصق دير فيه بابي سورفيزي. انا غادي نشوي الخضره ديالي كيف ما كتشوفوا، ونتلاقاو ان شاء الله. نسيت ما قلتش لكم، غادي نرش عليها شويه ديال الملحه عاد ندخلها للفران. دابا عاد غادي ندخلها للفران. بالنسبه للبصله غادي ناخذ واحد المقلاه، غادي ندير فيهم جوج بصلات مشلضين، ندير عليهم شويه ديال الملحه، قياسكم ديال الملحه، وشويه ديال الابزار، فلفل الاسود الحار، والقليل من الزيت، ونديرها فوق نار مهيله تشحر حتى طيح. الخضره عندي مازال في الفران كتشوى. البصله ها هي دي كتشوفوها هي صافي تقلات. غادي ندير نصف كيلو ديال الكفته 500 غرام، يمكن لكم ديروا غير 300 غرام. غندير عليها شويه ديال الملحه وشويه ديال الفلفل الاسود اللي هو الابزار، واحد النقيطه ديال الزيت هي دي، وغادي نشحرها. غادي نشحرها في انتظار طيب ليا الفلفله هذيك الخضره اللي درت تشوى. الخضره ديالي هي تشوات، هانتوما كيف كتشوفوا هي طايبه. الفلفله حتى هي مطيشه. البصله راها تقلات وريتها لكم قبيله، مازال ليا غير الكفته. غادي نقشر الفلفله حتى سخونه، راكم عارفين خصكم تقشروها هكذا. والمطيشه حتى هي غادي نقشرها، وغادي نطحنهم في الهاشوار هنايا في هذا. غادي نطحنهم، اللي ما عندهاش طحنهم في مولينيكس اللي عندها داك الترمومكس طحنهم فيه. كل وحده اللي متوفر عندها شي حاجه تستعملها، المهم خصهم يطحنوا. غادي نحاول نقيها، نقيها ونتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما قطعت الفلفله ديالي ومطيشه نقيتهم وقطعتهم، غادي ناخذ الهاشوار
كيف قلت لكم يمكن لكم تطحنوه في مولينكس ديال العصير ولا فاش ما بغيتو اللي عندكم متوفر. من الافضل تخليو الحشوه تبرد مزيان. انا ما عنديش الوقت ما خليتهاش بردت مزيان راه غير دافيه. غادي نخلط معاها كلشي ونديرهم في الهاشور ونطحنهم. بعد ما نطحنهم ان شاء الله نتلاقاو باش نكملوا التتمه ديال الوصفه. ها هي الخضره ديالي من بعد ما طحنتها هانتوما كيف كتشوفوا. الكفته عندي ها هي تشحرات وبردات. غادي نزيدها على الخليط ديال الخضره. خليها جانبا. غادي نسم هادشي بشويه ديال الزعتر. الزعتر كنحكوه بين يدينا وكتنسمو به. اللي بغى يدير الحبق يديرو، كل واحد المسمات اللي كتعجبو. بهذه الطريقه غادي نزيد عليها 125 غرام ديال الفرماج احمر، 125 غرام، و 125 غرام ديال الموتزاريلا، و 250 غرام ديال جبن الريكوتا. 250 غرام ديال الريكوتا. غادي نحاول نخلط الخليط ديالي كامل هو نخلطو ونتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما خلطت الجبن ديالي في الحشوه هانتوما كيف كتشوفوا عرفتوا الريحه ديالها غزاله. داك الرائحه ديال الفرماج مع الزعتر مع دال رائعه. عندي هنايا الورقه بطبيعه الحال غادي نقسمها على 4. حاولوا نديروهم مقادين. غادي نقطع بحال هكا. غادي نخليه حتى نصليه. عندي هنايا شويه ديال الزيت. دابا غادي نوريكم الطريقه باش غادي تلويو القنيطات. كنتمنى يكون التصوير واضح. بسم الله على بركه الله. كنحاولوا نديروا واحد البعيرات بحال هكا. كندهنوا شويه بالزويته الورقه. كنطويو عليه الجوانب. كنحاولوا يجي هادشي متوازي وكنبداو نلويو بهذه الطريقه هكذا. وكنحطو وغادي نديرو الشكل غادي نديرو القنينات الثاني بنفس الطريقه. الورقه عندي طريه ما كتبغيش تفك بسهوله. الا بغيتوهم يجيوكم متقادين وما عرفتوش زعما القياس تقدروا ديروا بشي ملعقه اولا راكم عارفين القياس اللي بغيتي. كل واحد راه عارف القياس اللي باغي يدير. كنحاولوا نقادوهم مزيان. طريقه وكنبداو نلويو. كتلويو نتوما كتزيروا هكذا.
من بعد ما لويت القرينطات ديالي كاملين هانتوما كيف ما كتشوفوا، عندي هنايا بيضه مع شويه د الخل، درت فيها شويه د الخل كنخلطها باش كتحيد الزفوريه. عندي هنايا الطحين، الدقيق الابيض ولا شابلور. لا شابلور هذه نسمتها بشويه ديال الزعتر، اللي بغى نشمها بالورقه بهذيك الخضره يابسه راه كتجي زوينه، اللي بغى يشريها من السما يشريها. غنضرب البيض باش ما نصدعكمش ونرجع. من بعد ما ضربت البيض غناخذ هنا واحد القنوط كندوزو في الدقيق بهذه الطريقه، كنفضوا مع الطحين من الزائد ديال الطحين وكنديروا في البيض باش ما نديرش يدي فيهم البيض ونرجع نديرهم في لا شابلور. وغادي نديرو في لا شابلور. وكنخليه جانبا. هانتوما كيف ما كتشوفوا كيفاش كيجي. غادي ندير هاد الطريقه لجميع لي سيغار اللي عندي. جميع لي سيغار اللي عندي غادي نديرهم بهاد الطريقه، وندير المقله تسخن فيها الزيت. اللي بغى يطيبهم في الفران يطيبهم، كل واحد شنو ما بغى. غادي نديرهم في المقله يطيبوا ونتلاقاو ان شاء الله. هانتوما كيفاش كيجيو هكذا. دابا راه بديت كنقليهم، نسيت ما وريتهمش ليكم بعد ما درتهم في لاشابلور والدقيق. دابا بديت كنقليهم، منين يتقلاو ان شاء الله نتلاقاو. هذا هو الشكل النهائي ديال لي سيغار ديالنا. هانتوما كيف ما كتشوفوا كيجيو رائعين وبنانين، والحشوه صحيه وغزاله كيف ما لاحظتوا معايا. ما فيهاش مقادير بزاف وماشي مكلفه بزاف. واللي اول مره كيزور القناه ما ينساش يضغط على الزر الاحمر الموجود اسفل الفيديو وتفعيل الجرس باش يوصلك دائما كل ما هو جديد في القناه. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع وصفات اخرى.